ينضم إلينا من بيروت مروان عبد الله، منسق العلاقات الخارجية في حزب الكتائب اللبنانية. أهلا بك معنا في هذه النشرة. حسب معلوماتنا حضرتك كنت موجود باجتماع مع ديفيد شينكر. ماذا لاحظتوا من رؤية شينكر حول الوضع؟ هل هناك حقيقة اختلاف بين النظرة الأمريكية والمبادرة الفرنسية؟ يعني بالمبدأ الأمريكيين واضحين هن بالتوجه تبعهم، وكل ما قيل بالاجتماع كمان عم يقال بالإعلام يلي هو من ناحية التوجه بموضوع حزب الله، التوجه بموضوع العقوبات اللي موجودة عليه وعلى حلفائه، وكمان التوجه بموضوع الإصلاحات، لأنه اليوم أي دعم دولي وليس فقط أمريكي رح يكون مرتبط بإصلاحات لازم الدولة اللبنانية تعملها والحكومة اللبنانية تعملها ومجلس النواب اللبناني يعملها. التوجه الآن يعني هلأ صار في دعم أو صار في مبادرة فرنسية بمحل لتقدر تدعم لبنان بهالمحنة اللي موجود هو فيها، ومشكورة أكيد، ولكن في شروط موجودة مسبقا إن كان قبل الفرنسيين أو كل الدول المانحة الدائمة اللي كانت تمنح دائما لبنان. شروط بعدها هي ذاتها. الشروط هي مرتبطة بالإصلاحات، مرتبطة بطريقة الحوكمة بلبنان، مرتبطة بوقف مزارب الفساد، نعم. ومرتبطة بمشروع واتفاق مع صندوق النقد الدولي تقدر لبنان ينهض باقتصاده. الشروط لم تتغير، هذا إنما واضح. الموقف الأمريكي كمان طبعا عن حزب الله كمان لم يتغير. طيب، هل لمستوا أنه الاهتمام لا زال منصب على لبنان، أم أنه هناك تخاذل بمكان معين كونه في انتخابات أمريكية مرتقبة؟ بموضوع لبنان يعني الاهتمام دائما موجود بمحل، لانه اذا بنشوف ان كان فرنسا رئيس فرنسي بظل ازمه كورونا وازمه اقتصاديه بظرف 30 يوم بيجي مرتين على لبنان تيسعى مع المسؤولين السياسيين تيلاقوا حل، هيدا بيدل على اهتمام كثير كبير. الجهه الامريكيه من ثاني ميل لما يصير في الدعم السريع للبنان، ان كان عبر مساعدات طارئه او ان كان عبر المساعدات اللي عم تيجي دائما ان كان للجيش اللبناني، المؤسسات الامنيه، البلديات والجمعيات، هودي بيدلوا على اهتمام دائم بلبنان. هلا لبنان وين بحط حاله هون؟ المهمه تقع على اللبنانيين. نحن شو لازم نعمل بهالموضوع؟ هل نحن بدنا نواجه نمشي مع الاصلاحات ونقدر نستفيد من الفرصه الدعم الدولي المعقول يجي لنا، ولا نحن لا بدنا نضل مختلفين وبدنا نضل على نفس طريقة الحكم ونضل كمان نفقد الفرصة ولا الفرصة اللي عم تجينا من أيام مؤتمرات باريس لمؤتمر سادر، لحتى كمان الفرص اللي اجت لهلا ينعمل إصلاحات وما استفادوا منها وما قدروا يعملوا أي شيء. طيب، تابعتوا المبادرة الفرنسية وجلستوا مع الأمريكيين، ما رأيكم بالمبادرة الفرنسية؟ هل هناك إمكانية فعلية لتطبيقها؟ وأي دور يمكن أن يلعبه المجتمع الدولي؟ أول شيء نرجع نجدد الشكر لفرنسا على المبادرة والدعم والاهتمام بمصلحة لبنان، ولكن في ملاحظات قدمها رئيس حزب الكتائب عن الحزب بموضوع المبادرة ترتكز على كذا نقطة. أول نقطة هي موضوع حزب الله. نحن دائما عم نفشل بلبنان إنه نلحق المشكلة على أساسها هو الاتفاق الذي حصل، الاتفاق الرئاسي الذي حصل يلي جمع بين موضوع حزب الله وسلاحه وموضوع الباقي الافرقاء بلبنان، انه بينعمل ديل رئاسي، بيجي رئيس جمهوريه من خط معين والكل بيشارك بالحكومه والكل بيتقاسم مغانم الدوله. هيدا الاتفاق لليوم بعضهم اطرافه موجودين وبعده سير المفعول، والمشكله الاساسيه انه ما عم نقدر نحن نواجه هذا الاتفاق ونرجع نقول انه لا، لازم نحن نحكي عن المشكله الاساسيه اللي هي وجود طرف مسلح موجود على الطاوله بلبنان. اي حوار او اي نقاش معه عم بيكون في سلاحه موجود، مش بس عم بياثر على لبنان، كمان عم بياثر على المنطقه وعلى علاقه لبنان مع المنطقه. اذا هذا الموضوع ما رح نقدر نحن اليوم نناقشه بموضوعيه ونقدر نشوف وين مصلحه لبنان بكل هيدي التركيبه، نحن عم نكون عم نخبي عيننا عن جزء كبير من المشكله وعم نمشي بالمشاكل الصغيره يلي رح تحل تلقائيا لما ينحل المشكله الاساسيه. هيدا واحد. اثنين، ببلد في ازمه هالقد كبيره وازمه اقتصاديه وماليه وازمه صحيه وهلا انفجار المرفأ يلي المسؤوليه تقع على كامل الدوله اللبنانيه من راسها لاصغر موظفيها، ما عم نقدر نحن نقول انه لازم نعمل انتخابات نيابيه مبكره ونرد هنا نحن السؤال. الصوت للبنانيين يلي انتفضوا من مروان، ولكن هنا السؤال. تشرين 2019. كما ذكرت حضرتك، حتى للمراقبين الخارجيين وجزء من الشعب اللبناني، طالما أن هذه التحقيقات مستمرة،
أصابع الاتهام توجه للمسؤولين وللطبقة الحاكمة، ولكن المسؤولين الأجانب الذي أتوا إلى لبنان عقب هذا الانفجار الكبير في المرفأ التقوا بهؤلاء المسؤولين. برأيك كيف يمكن أن نفسر هذه التناقضات ربما أو ربما هي المشكلة الأساسية؟ هلا بطبيعة الحال يعني لما يجي أي مسؤول مفروض يلتقي النظير تبعه بالبلد، ولكن الرسالة كانت لما أول زيارة بيعملوها هول المسؤولين اللي إجوا من برا وخصوصا الرئيس الفرنسي، هي كانت للناس للشعب. نزلوا على الشارع، نزلوا على المناطق المدمرة ببيروت، نزلوا على المرفأ. بس ما كانت المبادرة أول الفرنسية نقطة أتت لهم لمصلحة الزيارة الحكام والمسؤولين. نعم، نحن هيدي كانت ملاحظاتنا، انه اليوم المبادرة عم تعطي فرصة لناس الشعب سحب منهم الثقة من تشرين 2019 لليوم. الدمار يلي صار ببيروت لحاله بيسحب الثقة منهم، الشهداء اللي سقطوا والضحايا اللي سقطوا بالانفجار كمان سحبوا الثقة منهم. عم نرجع نحن نجرب الاشخاص يلي وصلوا البلد لهون. يعني نحن اليوم عم نكرم اللئيم، وانت لما نكرم اللئيم عم بيتمرد، هيك رح يصير لانه صار هذا الموضوع مثل ما قلنا بيساعد. هذا ما صار قصدته هالموضوع بالتناقضات يعني. بالفرص اللي اجت قبل مشان الحكومات اللي بيكون في حكومه مستقله، واليوم كمان حتى بتشكيل الحكومه. يعني نحن بالنسبه لنا مبلش بطريقه خطا، يلي هو كيف صار الاتفاق على اسم الرئيس المكلف، وكيف بلشوا الكتل يحكم بعد اجتماعاتهم معه. كتله بدها تحافظ على حقيبه معينه، وكتله بدها الطائفه معينه تستلم حقيبه. نحن بعدنا عم نرجع على نقطه الصفر بكل مشاكل اللي وصلت البلد لهون، وتعاطي الطبقه السياسيه بعده هو ذاته. وهون بس اذا بتسمحي لي في نقطه صغيره، تفضل. رح نعتبر نحن انه الطبقه السياسيه نجحت هالمره بهالامتحان وقدرت تعمل اصلاحات. هون المحاسبه رح تكون اكبر، لانه الشعب اللبناني رح يقول له ليه والفرصه اللي اجت من 4 سنين ومن 3 سنين ومن سنتين ما استفدنا منها؟ ليه نطرنا هالانهيار الكبير والانفجار الكبير والناس خسرت اموالها واملاكها تنقدر نعمل اصلاحات؟ هذا الشيء كان ممكن قبل، ليه اليوم تعملتوه؟ ليه ما عملتوه قبل؟ يعني نحن اليوم بكل السيناريوهات الممكنه، ان كان نجاح المبادرات اللي نحن بنشك بانه تنجح، وان كان نجاح طبقه سياسيه انه يعملوا اصلاحات لانه كمان بنشك ينجح هذا الشيء لانه بياثر عليهم، وان فشلوا بالحالتين الشعب رح يحاسبهم باي انتخابات مبكره او غير مبكره. مشان هيك نحن بدنا نرد القرار للشعب تيقدروا هن يحاسبوا هالمسؤولين عن اللي وصلوا البلد لهون. طب أي دور مطلوب من اللبنانيين والداخل اللبناني كمان لقلب الطاولة فعليا على كل المسؤولين؟ للأسف لبنان منه بلد بيقدر ينعمل فيه ثورات، لأنه التنوع الموجود، وحتى كمان وجود فصيل مسلح اللي أعرب كذا مرة أنه هو رح يقاتل بكل قوته تيحافظ على العهد والنظام وإلى ما هنالك. ما رح نقدر نحن نعمل الثورة بمعنى الثورات اللي موجودة بأي دولة ديمقراطية بالعالم. ولكن اليوم فرصة، الشعب اللبناني عنده فرصتين. أول فرصة هي يكفي الضغط على الطبقة الحاكمة وما يخليها ترتاح، ان كان بالشارع، ان كان على وسائل التواصل، ان كان يلحقون، يعني كيف عم بيلحقون على المطاعم، عم يلحقون بحياتهم. ما لازم نخليهم يرتاحوا ويعتبروا انه خلص الازمه انتهت ونحن اليوم عندنا حياه جديده. هيدي واحد. اثنين، لازم المجموعات المنتفضه والمجموعات اللي هي معارضه لنهج الحكم الموجود ولا المنظومه الحاكمه الموجوده تتوحد. مش ضروري نتوحد على 100% من الشعارات او 100% من الاولويات، ما في شيء اسمه 100%. على الاقل هو نتوحد على اولويات، 5 اولويات ترتبط بمصير البلد ومصير اللبنانيين، ويكون عندنا جبهه موحده نقدر نحن نعطي بديل للبنانيين يلي خايفين اليوم من انه اذا تركوا حزبهم طيب شو البديل اللي موجود، والفوضى اللي ما حدا بيحبها. نحن نكون عم نعطي بديل صادق، وهي عنده هدف مصلحه اللبنانيين فوق كل اعتبار، ما عنده ارتباط بحدا، عنده بس مصلحه لبنان ومصلحه نحن نعيش بلبنان واولادنا يعيشوا بلبنان، واللي هاجروا من لبنان يقدروا يرجعوا بمحل معين يكفوا حياتهم بهذا البلد. يعني على أمل. أنا أشكرك جزيل الشكر. كنت معنا من بيروت مروان عبد الله، منسق العلاقات الخارجية في حزب الكتائب اللبنانية.